السلام عليكم يا صاحبي. النهارده معانا فيلم جامد قوي. جاهز؟ يلا بينا. بتبدأ احداث فيلمنا اللذيذ بواحد اسمه تشيب، وبنشوفه هو شايل لعبة قرد في ايده وداخل بيها لمحل، وبنعرف في الوقت ده انه عايز يرجع اللعبة بعد ما اشتراها. واما بيطلع له صاحب المحل بيقول له انت نسيت تنضف القميص من الدم قبل ما تيجي، فيقول له ما تاخدنيش في دوكا ورجع لي القرد اللي محدش عارف يلمه ده. وهنا بيسأله صاحب المحل عن السبب، فيرد عليه ويعرفه انه كان مشتريه في اعتقاده ان عياله هيبقوا مبسوطين بيه وكده، بس اللي حصل عكس كده تماما. وهنا بيشاور له صاحب المحل على يافطه مكتوبه عليها البضاعه مباعه لا ترد ولا تستبدل، وبيقول له عدي يومك كده ولا اجيب لك نضاره زي اللي انا لابسها علشان تشوف اليافطه. وبيقول له كمان ان دراع القرد مرفوع لفوق وان اللعبه بايظه، فبينصحه تشيب ويقول له اياك تحاول تنزل العصايه اللي في ايده، وده علشان لو حصل فهنتحط كلنا في مأزق وهنتزنق كلنا وربنا ما يكتبها على حد. بعدها القرد بيطبل لوحده في المكان، وبيرجع عمنا تشيب لورا اول ما يسمع الصوت علشان نشوف في نفس الوقت فار بيجري كده على رف في المحل، وبيفضل يعض في حبل غسيل مربوط بانسان حديدي وبيبقى ماسك سيخ كده من ايام الحرب. المهم اول ما الحبل بيتقطع بيرشق السيخ ده في بطن صاحب المحل لحد ما يوصل للحيطه. وهنا بيشوف صاحبنا تشيب حاجه معروضه للبيع، وبتبقى عباره عن سلاح بيطلع نار كده، وطبعا بياخد السلاح ده في محاوله منه انه يخلص على الدميه اللي عامل فيها قرد ده. وبالفعل بيضرب القرد بالنار ولكن ما بينجحش في اي حاجه. وفي سنه 1999 بيحكي واحد من الاخوات دول عن طفولتهم وعن اللي حصل لابوهم خلال الفتره دي، والاخين دول بيبقوا بيل وهال، وبيحكي هال انه قد ايه مظلوم في حياته مع اخوه توأم. وفي العربيه بتحكي لهم امهم عن ابوهم وبتقول لهم انه في يوم من الايام طلع يشتري سجاير ومرجعش تاني للبيت. وفي وقت ما بيحكي هال وبيتكلم عن القرد اللعبه ده بنشوفهم هما بيدوروا في حاجات ابوهم، ووقتها بيلاقوا القرد في صندوق مدور زي بتاع الابوار كده. والمهم يا عزيزي بيشوف هال ورقه مكتوب عليها انه يدور المفتاح ويتفرج على اللي هيحصل. وهنا بيتريق بيل اخوه يقول له تفتكر لو شغلنا الخردة دي هتعمل حاجة؟ بس بيقول له هل انه ما ينفعش يشغله، وده لانه كان ملك لابوهم. وبيعرفوا ساعتها بيل انه اكبر منه ب3 دقايق، وده معناه ان الحاجات دي كلها بتاعته. وهنا بيدور بيل المفتاح بس القرد مش بيطبل. وفي الوقت ده بيطلعوا بره وبيبقى معاهم مربية اسمها اني، وبتاخدهم علشان تفسحهم في المدينة شوية. وبالليل بينزلوا المطعم وبيسيبوا القرد في العربية. ولما بندخل جوه بنشوف الشيف اللي بيعمل الاكل، وبيبقى قاعد قدامه الطفلين واني، وبيبدأ يشكل كده بالسكينة اللي معاه وبيرسم بيها قلبه، وده علشان معجب باني وبيعبر لها عن حبه. بس يا ريته معبر عن حبه خالص، وده علشان وقت ما كان بيلعب بالسكينة بنتفرج على القرد وهو بيضرب على الطبلة، وفي اللحظة دي بيضرب الشيف ضربة بالسكينة علشان يطير بيها دماغ اني مرة واحدة. وتاني يوم بنروح للكنيسة وبيتعمل لاني جنازة بتليق بيها، وبعد الجنازة بتتكلم الام مع اولادها وبتعرفهم ان الموت جاي لا مفر منه وان اللي مكتوب مكتوب. ولما بنروح لمدرسة هال بنقابل زمايله وهناك بيحفلوا عليه، وده علشان بيل اخوه اتكلم معاهم وعرفهم ان ابوه سافر فرنسا علشان يشتري سجاير ومرجعش من وقتها. وبنرجع بالليل لهال وهو بيصحى من النوم وبيقوم علشان يستكشف القرد اللعبة ده، وبيتجنن الواد ويسأله لو كان هو اللي قطع راس اني ولا لا. وبيطلع اخوه بيل ويتريق عليه وبيعرفه انه في شبه من القرد. وفي حصة سلة كده بيبقى قاعد هال في هدوء وبيضحك مع اصحابه المحترمين، ومرة واحدة بيتفاجئ باصدقاء التنمر وهم جايين عليه ب10 كيلو موز. وهنا يا عزيزي بنعرف ان هال اتعمل منه كوكتيل في المدرسة. ولما بنروح للبيت بيبقى مستحمي بالموز حرفيا، وبيلف المفتاح بتاع القرد وبيطلب منه يموت اخوه، بس بيحصل عكس كده علشان نتفرج على بيل وهو راجع وبينادي على امه علشان نشوفها بعدها والدم مغرقها من كل حتة. والتاني يوم بنحضر نفس الجنازة باختلاف الجثث، بس المرة دي بيبقى معاهم عمتهم وجوزها، وده علشان هيبقوا مسؤولين عنهم بعد وفاة امهم. وبنعرف ان سبب الوفاة هو تمدد وعاء دموي قوي، وده ادى لوفاتها في الحال. وبنرجع لجوز عمته الراجل الكبارة ده وهو قاعد بيتكلم مع هال وبيعرفه ان الدنيا فانية، وبيقول له الندل ده انهم هيعملوا كل حاجة علشان ياخدوا بالهم منهم، بس اللي هيعملوه هيبقى سيء جدا بالنسبة ليهم. وبالليل بيبقى قاعد هال مخنوق فبيقرر يقوم يضرب القرد بالساطور يمكن يتخلص منه، بس هنا بيتفاجئ لما بيشوف الدم في كل حتة وكأنه حقيقي. وبيحكي هال ساعتها ويقول انه بعد ما قطع القرد مليون حتة بدأ يحطه في شنطة ورماه في صندوق المخلفات. بعدها بيتنقلوا مع عمتهم وجوزها لمكان تاني، وبيقول هال ان وقتها التعامل بينه وبين اخوه اصبح معدوم. وفي الوقت اللي كان بيتفرج فيه بيل على التلفزيون بيتخض لما بيشوف القرد في البيت معاهم، وبيسأل هال عن السبب اللي خلاه يجيبه مرة تانية. وهنا بيأكد هال انه قطعه مليون حتة ورماه قبل ما ييجوا. وهنا بيقول بيل انهم لازم يجربوه، وده علشان يشوفوا لو حد تاني هيموت من قرايبهم ولا لا. بس بيقول له هال ما يعملش كده، وللاسف بيلف بيل المفتاح
رايح علشان تاني يوم نحضر جنازة جوز عمتهم. وبيتقال في الكنيسة تالت مرة ان راجل كان نايم في مخيم وكان في رحلة صيد وفجأة اتفرتك، وده بعد ما داس عليه 67 حصان بري اصيل في الغابة. بعد كده بنشوف الاطفال هم بيحاولوا يتخلصوا من القرد، بس المرة دي بتبقى غير كل مرة، وده علشان قرروا انهم هيرموه في البير. وبالفعل بيربطوا الصندوق بجنزير حديد وبيرموه. وبالليل بتقلق عمتهم الحاجة عيدة، ولما بتصحى من النوم بتنزل على صوت في المطبخ. ووقت ما كانت بتتمشى في الشقة على السلم بتشوف السلم وهو بياخدها وبتقع لتحت، واول ما بتقوم بتطهر وشها بكحول، وده بعد ما جه في وشها خطافات من بتاعة الصيد. بس هنا بتحس الحاجة بتسريب غاز في البوتاجاز بتاعها، واول ما تحط وشها بنشوف دماغها وهي بتسلم على الشهداء. واخيرا بنرجع لصاحب القصة في المستقبل هال بعد ما كبر وبيبقى شغال كاشير قد الدنيا في سوبر ماركت، وده طبعا حال الكل يا صديقي. المهم بيدخل هال واحد اسمه دوين وبيطلب منه انه هيروح بدري النهارده، وده علشان رايح يفسح ابنه الصغير. وبيستغرب دوين ويسأله عن ابنه، فيقول له انه بيروح يزوره كل سنة مرة. وبيقول له دوين ان اكيد مراته مش طبيعية علشان تعمل كده وتحوش عنه ابنه، بس بيعرفه هال ان هو صاحب الفكرة دي. بعد كده بنشوف هال في العربية وبيكتب كارت معايدة لابنه، وفي البيت بيبقى قاعد وسطهم واحد مجنون كده اسمه تيد، وبنعرف انه يبقى جوز الست طليقة هال. وبتقول له مراته ان تيد اتبنى ابنه بيتي بشكل قانوني، وان هال ملوش علاقة بيه بعد كده. وهنا بيتضايق هال وبيقول له انه ملوش حق يعمل كده، بس عشان تيد بيبقى كاتب وخبير في الكتب والحاجات دي فبيعرفه انه يقدر يعمل اي حاجة بالكوسة. وهنا بتقرر مراته انها تسيب بيتي معاه لمدة اسبوع علشان يستعيد معاه ذكرياته وبالمرة ينهي علاقته بيه بشكل كويس. وفي مشهد كده بنشوف واحد كده وما نعرفش هو مين. المهم الواد ده بيروح وبيشوف القرد على فرشة من اللي هي اي حاجة فيها ب5 جنيه دي، فبيقرر ياخد القرد للبيت وبيروح لامه وبيقعد يتكلم معاها. وهنا بنعرف انه فقد ابوه هو كمان، فبتسأله الحاجة امه لو كان لسه مصمم يبيع القرد للراجل المجنون اللي ما بيخرجش من بيته. وفي مشهد بنشوف فيتي وابوه هال وهم رايحين يقعدوا مع بعض في فندق لحد ما الاسبوع ينتهي. وفي وقت نومهم بيحلم هال بالقرد فبيصحى من النوم. وهنا بيستغرب هال لما بيشوف التكييف مش شغال، وبعد ما بيشغله بنطلع بره للشفاط وبنقف كده حبه في المشهد ده كانه هيفرقع في وشنا. وهنا بيجي تليفون لهال من رقم مجهول، بس بنعرف ان اللي بيتصل بيه ده يبقى بيل اخوه. وهنا بيساله هال ويقول له انت جبت رقم منين يا بيل يا اخويا؟ فبيرد عليه بيل ويقول له انه جاب رقمه من قسم الشرطه. كمان بيعرفوا ان عمتهم ايه ده ماتت، فبيعرفوا بيل ويقول له انه بدا يبيع اغراض البيت وبيبيع البيت هو كمان. وبيقول هال ان ابنه قاعد معاه اسبوع ومش هيعرف يدور على اي حاجه، بس بيطلب منه بيل ويقول له انه لازم يروح يتاكد ان القرد لسه في البير وانه مش في بيت عمتهم. وفي وقت كلامهم بيقع التكييف على الارض وبيبقى خلاص هيموت هال، بس ربنا بيسترها معاه عشان راجل جدع. وبعد المكالمه بيطلع هال وبيصحي ابنه من النوم علشان يمشوا من المكان ويروحوا في حته تانية، بس بيصحى تاني هال على حلم وحش وبتفاجئ ان ابنه بيتي مش على السرير بتاعه. بس بيدخل بعدها بيتي وحصل خير يا هال يا اخويا. بعد كده بيوصل هو وابنه لبيت عمته الله يرحمها، وهناك بتقابلهم سمسارة العقار وبنعرف انها موجودة بتكليف من الشرطة علشان تبيع البيت. ولما بيطلعوا لفوق علشان يدوروا على القرد بتبدأ السمسارة تشغل دماغها وتقول ان في حوادث حصلت كتير في البيت، وده علشان يتجنبوا لو ناوي يعيش فيه مرة تانية. المهم يا صديقي بيوصلوا الباب كده وبيبقى هو الوحيد اللي مقفول في الشقة كلها، وبتحاول هنا السمسارة تطلع المفتاح وتجرب في معظم المفاتيح، وساعتها بيحس هال بحاجة غريبة فبيطلب منها ما تفتحش الباب، بس بتكون لقيت المفتاح بتاعه خلاص. واول ما بتفتحه بتشوف دماغها وهي بتطير زي الكرة الكفر، وده لان كان في بندقية نزلت مرة واحدة في الأوضة وخلصت عليها. بعدها الشرطة بتيجي وبتاخد أقوال هال باللي حصل. وفي الشارع بنشوف شوية مجانين هم بيرقصوا وبيحايوا القتيلة، بس بيبقى معاهم الواد اللي خد القرد من الحاجات القديمة بتاعت عمتهم اني، وبنعرف هنا انه يبقى ظابط. بعد كده بتيجي مكالمة لهال في بيت عمته، ولما بيرد بيعرف ان اخوه بيل، وهنا بيطمن بيل على هال وابنه فبيعرفوا انه مش لاقي القرد وان في جرايم بالعبيط هنا. فبيطلب منه بيل انه يروح يقعد في الفندق لحد ما يكلمه، وهنا بيتعصب هيل جامد، وساعتها بيسأل اخوه لو كان بيعيش هنا في البلد، ولكن بيقفل الخط في وشه. بعدها بيشوف كتاب اعلانات في ارقام تليفونات كتير وبيلفت نظره اعلان عن قرد، ولما بيتصل بيسمع صوت اخوه وبيقول في المكالمة المسجلة انه خلاص لقى القرد بتاعه. وبنروح بعد كده لتوأم هال بيل وبنشوفه هو اتجنن خلاص
بيتكلم القرد وبيقول له انه لازم يخلص على اخوه. واول ما بيدور المفتاح بنشوف دوين وهو بيشتري زيت للفيب ويا ريته ما اشترى، وده عشان اول ما بتطلع الازازه بتبدا تعلق في المكنه اللي خارجه منها، علشان بعدها يخبط دوين في اداه تجريف ارض زراعيه وهو بيبقى ماسك الفيب في ايده، وهنا بيبلع الفيب بحاله وبيتكل على الله. بعد كده بنشوف الظابط وهو بيرن الجرس على بيت بيل وبيطلب منه انه عايز يرجع القرد اللي باعه ليه، وده علشان بيفكروا بابوه هو كمان. المهم بيهددوا الواد ده وبيقول له انه شاف اخوه انه شكله بالظبط، بس هنا بيقفل بيل السكه في وشه على طول. واول ما بيوصل هل الفندق بيرن على الرقم اللي في الورقه مره تانية وبيتكلم مع اخوه بيطلب منه يبطل يلف المفتاح، بس بيرفض بيل الكلام ده كله وبيتفق مع انه مش هيلف المفتاح تاني، بس عشان ابنه يبقى في امان فلازم هو كمان يلف المفتاح. وهنا بيقفل السكه وبيحتار هل وبينادي هل على ابنه تاني وبيقول له يلا نمشي من المكان ده، وبيتكلم مع ابنه بيتي وبيعرفه انه بعيد عنه وده علشان في حاجه ملعونه ورثها من ابوه ومش عايزه يبقى زيه. وهنا بيدخل الواد الظابط المجنون وبيطلب منهم ينزلوا معاه مشوار سريع كده، وفي العربيه بعد ما بيوصلوا بيقولوا الظابط لهال ما تعملش عبيط وكانك مش عارف احنا فين، وبيعرفوا انه عند بيت اخوه توأم، وبيكلم الولد الصغير وبيطلب منه يدخل من الفتحه اللي في الباب ويجيب القرد ويجي على طول. واول ما بيدخل بيت رجله بتخبط في سلك وساعتها بيتحدف فخ عباره عن شاكوش لكن مش بيجي فيه، واما بيطلع على السلم بيشوف فخ تاني لكن بياخد باله منه هو كمان. وفي وقت ما بيتكلم هال مع الظابط بيلاحظ خليه دبابير قدامهم وبيستغرب هال اول ما بيشوفها. بعد كده بنرجع لبيته وهو بيتكلم مع عمه بيل وبيضحك بيل عليه وبيقول له ان القرد ده لعبته من وهو صغير ولكنها معلقه، فبيطلب منه لو يعرف يساعده علشان تتصلح. وبيمسك الواد الدميه وبيدور المفتاح، واول ما يضرب القرد على الطبله بنشوف الظابط وهو بيضرب طلقه بالغلط في الازاز علشان تدخل كل الدبابير وتخلص عليه في العربيه. بعد كده بينادي هال على ابنه وبيطلب وقتها بيل من بيتي انه يروح يدور المفتاح مره تانية وبيزعق له، وفي الوقت ده بياخد القرد من ايده وبيحاول ينزل دراعه وبيطلب منه يموت اخوه. وفي لحظتها بنشوف القرد وهو بيخبط على اخره على الطبله، واما بيبص بيل في الشارع بيشوف قذايف بتطير في الجو وكأن الحرب العالميه قامت من تاني، وكل ما القرد بيطبل كل ما بتقع جثث في بيت بيل. وهنا بيضربوا اخوه هال ويعرفوا انه بيظلم ناس كتير، وفي النهايه بيطلب من بيل انهم يفتحوا صفحه جديده مع بعض وينسوا كل اللي فات، بس بتحصل حاجه غير متوقعه وده لما القرد بيخبط وبياخد رقبه بيل بالفخ اللي كان عامله في البيت. وفي النهايه بيمشي هيل وابوه وبيبقى الدمار محاوطهم من كل حته، بس هم مبسوطين بالرغم من كل ده. وفي النهايه لو حابب تشوف ملخصك المفضل يا ريت تكتب لي في الكومنتات وانا هختار بشكل عشوائي، ويا ريت تنزل تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وده علشان نقدر نقدم لكم كل ما هو جديد وحصري. وسلام.